عليكم يوتيوب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. انا نجود، واليوم برويكم شلون نسوي البوتيتو بولز او كرات البطاطس. وصفة وايد سهلة ولذيذة وان شاء الله تعجبكم. بعد ما تحتاج منكم وقت غير 10 دقايق بس، والباقي يكون في الفرن، يعني ما يحتاج توقفون عليه وتشرفون عليه. اوكي يلا نبتدي. الخضراء كاهمة اوكي ويا الثوم. اوكي بتحتاجون فلفل رومي، اوكي كوسة، اونيونز وشوي مشروم اللي تبونه حطوا. بعد دياي بنقصصه مكعبات بعدين ويا بعض. خلنا نبتدي بالاونيون، نقصصه صغار صغار.
ورجعنا وياكم مع الطبخة. اوكي ان شاء الله تطلع حلوة. بندوقها الحين مع شوية سلطة على السويد، شكله لذيذ. زين اذا تبون تعرفون الطريقة خبروني عشان ارويكم، وايد لذيذ ترى. اوكي مع البيبسي طبعا لازم. اوكي يلا ندوق. بسم الله. دوق السلطة. اوكي جايز، اتمنى الطبخة عجبتكم. كتبوا لي رايكم، ايش رايكم في الاكل. اوكي انا الصراحة وايد عجبتني، واحب البروكولي والسلطة وايد لذيذة. اوكي that's it.